انظروا، شاهدوا. This is the Al-Aqsa Mosque. هذا هو المسجد الأقصى. To Iran, Israel's annihilation and igniting ترى إيران بأن القضاء على إسرائيل وإن إشعال المنطقة أهم من المقدسات الإسلامية. نظام الآية الله في خطته فرض الطغيان الشيعي عبر أعوانه قد استهدف العربية السعودية، كما نذكر عندما شن الهجوم على أرامكو، هاجمت الإمارات العربية المتحدة وهاجمت كل من رأته عثرة في طريقها. سألت مندوب الجزائر هنا، أسأله كيف تشعر؟ أهذا ثمن تؤيدونه؟ محاولة تفجير المساجد وقتل المسلمين؟ هذه الهجمة الإيرانية المباشرة على إسرائيل كانت الأولى من نوعها، ولكنها ما هي إلا آخر فصل في مسلسل دموي بدأ منذ أول لحظة ظهرت فيها الثورة الإسلامية. نظام الآية الله خطته واضحة، وهي الطغيان العالمي عبر تصدير النظرية الشيعية الثورية عبر العالم.